Hello, today we complete the physical properties of the matter. We talk about the color, taste, smell. Number 2 density. Number 3 melting point. Number 4 معانا النهارده هي boiling point. What's meant by of boiling point؟ قبل ما نتكلم عن boiling point عايزين نعرف الأول احنا خدنا قبل كده كونسبت اسمه boiling وعرفنا يعني ايه boiling. قلنا ان المطر بيحصل لها change from liquid state to gaseous state by heating. يبقى المرة دي البويلينج from liquid state to gaseous state. طيب ايه هي بقى البويلينج بوينت يا مس؟ قال لي هي التمبريتشر اللي بيبدأ فيها المطر انها يحصل لها التشينج من الليكويد to gaseous. يبقى again what's meant by of boiling point. Define boiling point is the temperature at which substance start to change from liquid state into gaseous state. يبقى هقول تاني ما نتلخبطش between الميلتنج بوينت والبويلينج بوينت. الميلتنج from solid state to liquid state والبويلينج from liquid state to gaseous state. تمام كده؟ تاني المرة اللي فاتت أخدنا سؤال قلنا what's meant by the density of water equal 1 gram per cubic centimeter وكتبنا وساعتها قلنا it means that the mass of 1 cubic centimeter of water equal 1 gram. بعد كده أخدنا سؤال زيه قلنا what's meant by of melting point of ice is 0 Celsius degree. قلنا this means that ice start to change into water at 0 Celsius degree. المرة دي بقى في البويلنج بوينت هيقول لنا what's meant by the boiling point of water is 100 Celsius degree. هقول له ايه؟ هقول له this means that water start to change into water vapor at 100 Celsius degree. يبقى تاني عندنا في البروبرتيز اللي اسمها density وميلتنج بوينت وبويلنج بوينت عندنا 3 اسئله بيبقوا زي بعض. عندي ميلتنج بوينت what's meant by of density what's meant by of melting point what's meant by of melting point. تمام. لو كتب لي جنبها النمبرز او في رقم جنب الميلتنج بوينت او البويلنج بوينت او الدنستي يبقى هبدا اكتب الديفينيشن واكتب النمبر والايه وجنبها اليونت بتاعتها. تمام كده. طيب يبقى تاني what's meant by of boiling point of the water is 100 Celsius degree. هقول له this means that water start to change into water vapor at 100 Celsius degree. ولو قال لي define boiling point بس هقول له it's the temperature at which substance start to change from liquid state to gaseous state بس. تمام كده. طيب تاني احنا قلنا كل بروبرتي هنتكلم عليها عندنا حاجه اسمها لايف ابلكيشن. ايه هي اللايف ابلكيشن معانا في البويلنج بوينت؟ قال لي separation of component of petroleum oil by heating. زي الرسمه اللي موجوده قدامنا هنا انا شايفه ان انا عندي هنا في كذا تايب من البتروليوم. تمام كده. طيب ايه اللي بيحصل بقى؟ قال لي عن طريق البويلنج بوينت ده عندي كل اوبنز من دي بيحصل فيها سيبريتنج لحاجه معينه من البتروليوم اويل. يعني ايه؟ يعني انا مثلا عندي هنا الاوبن اللي هي اللي موجوده فوق دي او بيلود اللي فوق دي عندي بيحصل فيها ايه؟ عندي هنا بلاقي بتروليوم جاز at 30 سليزيوس ديجري بيبدا يحصل له ان هو يطلع او يحصل له سيبريتد من الاوبنز دي. طيب وعندي الجازولين بيحصل له at من 30 سليزيوس ديجري ل 170 سليزيوس ديجري بيبدا ان هو يطلع من الاوبن دي. طيب يبقى انا دلوقتي قلت ان انا عندي اللايف ابلكيشن اوف بويلنج بوينت ان انا عن طريق البويلنج بوينت دي بقدر اعمل سيبريشن للكومبوننت اوف بتروليوم اويل. تمام. طيب قال لي باي ايه؟ باي هيتنج. يعني عندي زي الشيب اللي قدامي ده قال لي عن طريق الاوبنز دي في فئات تمبريتشر معينه بيحصل سيبريتنج للايه؟ للبتروليوم اويل. تمام. يجي هنا سؤال يقول لي جيف ريزون زي سيبريشن اوف كومبوننت اوف بتروليوم اويل باي هيتنج. هنقول له ليه؟ هنقول له due to difference between them in boiling point. يبقى again السيبريشن بيحصل فين؟ بيحصل في البويلنج بوينت بس. تمام كده. يبقى عن طريق البويلنج بوينت بقدر اعمل سيبريشن. يعني ايه سيبريشن يا مس؟ يعني بقدر ان انا افصل الكومبوننت بتاعه البتروليوم اويل ده. تمام. اجين يبقى البروبرتيز نمبر 4 معايا هي بويلنج بوينت ليها لايف ابلكيشن واحده. يعني ايه بويلنج بوينت؟ لو قال واتس مينت باي بويلنج بوينت اوف ووتر 100 سليزيوس ديجري means that water start to change into water vapor at 100 سليزيوس ديجري. لايف ابلكيشن واحده بس. the separation of component of petroleum oil by heating give reason due to difference between them in their boiling point. تمام كده. بعد كده عندي properties number 5 هي اسمها hardness.
طيب hardness هو بيقول لي ان solid substance are divided according to hardness into، عندي substance دي بيحصل لها classified into ايه؟ قال لي في substance soft و soft at room ordinary room temperature، وعندي substance تانية ممكن تبقى soft تمام by heating، وعندي substance تانية ما بتبقاش استحالة انها تبقى soft can't be soft تمام كده. طيب example زي مثل على كل واحدة. يبقى انا عندي الهاردنس properties number 5 بيقول ايه؟ solid substance are divided according to hardness into ايه؟ قال لي اول حاجه some solid substance are soft at room temperature such as rubber. الرابر اللي قدامنا الصوره اللي عندنا دي بيقول لي ان ده example ل substance هي already موجوده soft في الوقت او في at room temperature تمام كده. طيب وبعد كده number 2 بيقول لي some substance need heat to become soft and easy to be shaped such as قال لي metals. قال لي الميتالز عندي زي ما خدنا قبل كده قلنا ان الميتالز دي سهل ان هي ان انا اعمل لها shaped او ان انا اعمل لها mixing مع اي ميتالز تانية، بس قال لي ازاي؟ قال لي عن طريق ان انا اعمل لها او اعرضها او انها محتاجه heating عشان اقدر اديها الشيب اللي انا عايزاه او اعمل لها mixing مع اي ميتال تانية تمام كده. يبقى عندي اول حاجه في substance ممكن soft at room temperature rubber. number 2 substance need heat to become soft such as metals. وبعد كده عندي some substance can't be soft by heating such as coal and sulfur. تمام. عندي الكول اللي قدامنا دي اللي احنا عارفينه كلنا، احنا مثلا بنشوي بيه مثلا، عندي مهما عمل في الهيتنج عمره ما بيبقى soft او عمره ما بيحصل له اي melting، هو على طول بيبقى الكول دايما بيبقى هارد تمام كده. يبقى تاني ممكن يجيبها لي true or false، يقول لي الرابر become soft when او at heating هنقول false. الرابر are soft at room temperature. والميتالز طب ولو جالي سؤال وقال لي الtrue or false برضو، الكول can be soft by heating هقول false، هنقول can't be soft. والسلفر نفس الكلام. طيب تمام. يبقى تاني لو قال لي الهاردنس solid substance are divided according to hardness into، عندي solid substance are soft at room temperature such as rubber. solid substance become soft by heating such as metal. ليه؟ قلت عشان can be shaped easily. number 3 solid substance can't be soft by heating such as coal and sulfur. وزي ما احنا متعودين عندنا برضو لايف ابلكيشن للهاردنس. عندي هنا تو لايف ابلكيشن. اول حاجه بيقول لي ايه؟ بيقول لي نمبر 1 عندي بيقول لي the screwdriver are made of steel iron. سوري، يبقى the screwdriver are made of steel iron. يعني ايه؟ عندي الجزء اللي في الاول ده بيبقى made of steel iron. قال لي ليه؟ قال لي because it is very hard. يعني انا لما احب استخدم السكرو درايفر ده علشان خاطر اعمل فيكسد عشان اعمل فيكسد لاي نيل لازم يبقى الجزء ده هارد عشان اقدر نعمل فيكسد بسهوله تمام كده. يبقى اول حاجه ده سكرو درايفر ار ميد اوف ستيل ايرن جيف ريزون بيكوز از فيري هارد. دي اول لايف ابلكيشن معانا. طيب تاني لايف ابلكيشن معانا بيقول لي ذا رود يوزد ان بيلدينج هاوس concrete are made of iron not copper. يعني ايه؟ قال لي يعني الرود اللي انا بستخدمها عشان اعمل اي بيلدينج عندي او الهاوس او الهاوسز بتاعتي، قال لي لازم تبقى ميد اوف ايرن مش كبر. قال لي ليه؟ قال لي لان هم لقوا ان الهاردنس بتاعت الايرن مور ذان، قال لي عشان الهاردنس اوف الايرن از مور ذان الكبر. يبقى عندي هنا اللايف ابلكيشن اوف الهاردنس، عندي تو لايف ابلكيشن كل واحده فيها ليها الجيف ريزون. نمبر 1 ذا سكرو درايفر ار ميد اوف ستيل ايرن، قلنا ليه؟ قلنا بيكوز از فيري هارد. نمبر 2 ذا رود يوزد ان بيلدينج هاوس كونكريت ار ميد اوف ايرن نوت كبر، قلنا بيكوز ذا هاردنس اوف ايرن مور ذان الكبر. تمام كده. يبقى احنا كده خلصنا البروبرتيز نمبر 5 وهي الهاردنس محتاجين نعرف فيها ايه؟ قال لي محتاجين نعرف فيها الكلاسيفايد اوف المطر. عندي مطر سوفت ات روم تمبريتشر، ومطر بيكام سوفت ات هيتنج، وعندي مطرز او سبستانس كانت بي سوفت. وخدنا اكزامبل لكل واحده. واللايف ابلكيشن عندي تو لايف ابلكيشن كل واحده ليها سؤال جيف ريزون. ذا سكرو درايفر ار ميد اوف ستيل ايرن because it's very hard. Number 2 the road used in building a house concrete are made of iron not copper because hardness of iron is more than copper. تمام كده. طيب بعد كده بقى عايزين ناخد الالكتريك كوندكشن وهي البروبرتيز نمبر 6.
طيب قال لي الالكتريك كوندكشن دي، بيقول لي انا من اسمها كده الكتريك كوندكشن، انا عارفه او كنا سمعنا قبل كده ان احنا عندنا ماتيريال كان بي كلاسيفايد according to electric conduction into ايه. قال لي يعني يا مس انا بلاقي مطر كان كوندكت ذا الكتريستي، ومطر تانية كانت كوندكت ذا الكتريستي، هو دي الكلاسيفايد بتاعتنا. يبقى عندي electric conduction material can be classified according to electric conduction. قال لي زي انتوا ايه بقى؟ قال لي عندي good conductor of electricity ونمبر 2 bad conductor of electricity. خلينا في نمبر 1 الاول وهي good conductor of electricity. كلمه good conductor of electricity يعني هي بتقدر ان هي تعمل او allow electricity to fall through. يبقى ده الديفينيشن بتاعنا. يبقى اول حاجه define good conductor of electricity هنقول it is substance that allow electricity to flow through، يعني من الاخر كده بتقدر انها تعمل كوندكت للايه؟ للالكتريستي. طيب اكزامبل يا مس، قال لي عندي الميتالز زي الايه؟ قال لي ايرون، سيلفر والومنيوم. تمام كده. يبقى اول اكزامبل معايا عندي ميتالز، الميتالز كلها جود كوندكتور اوف الكتريستي از ايرون، سيلفر، الومنيوم. طيب وايه تاني؟ قال لي في عندي سام سوليوشن كده تقدر انها تعمل كوندكت للالكتريستي. قال لي زي ايه؟ قال لي زي الاسيدك سوليوشن، الكلاين سوليوشن، سولت سوليوشن. والصوره اللي قدامنا دي هو بيعمل لي اكتيفيتي، عايز يوضح لي، هو حط هنا في البازن هنا سولت ووتر، وحب ان هو يعمل لها يعمل لها كوندكت بالالكتريستي، لان اللامب از لايتنج. هنشوفها اكتيفيتي كمان شويه، بس لما ناخد الباد كوندكتور عشان نقدر نعمل كومبير بتوين الجود كوندكتور اوف الكتريستي والباد كوندكتور اوف الكتريستي. يبقى من الاول تاني الكتريك كوندكشن عندي ماتيريال جود وماتيريال باد كوندكتور اوف الكتريستي. طيب اول حاجه جود كوندكتور اوف الكتريستي لو قال لي ديفاين او واتس مينت باي السبستانس ذات allow electricity to fall through. لو قال لي true or false good conductor of electricity can't conduct electricity او can't او don't allow electricity to flow through هقول له false. تمام. لو قال لي mention example of good conductor of electricity هقول له metals as iron, silver, aluminum. هقول له some solution acidic solution, alkaline solution, salt solution. تمام. في برضه في الباد في solution ما يتلخبطش بين الجود والباد. تمام كده. طيب الباد بقى يا مس، قال لي الباد هنعكس الكلام، هنا قلنا الجود allow to electricity to flow through، هنا بقى هنقول substance don't allow electricity to flow through. تمام كده. طيب الاكزامبل قال لي الجازز كلها bad conductor of electricity، وعندي some solid زي الفوسفورس والوود برضو bad conductor of electricity، وsome solution زي sugar solution وsolution of hydrogen chloride in benzene. تمام. يبقى تاني هنا السوليوشن بتاعت الجود كانت acidic والكلايل وسولت solution، والباد sugar solution وsolution of hydrogen chloride in benzene. تمام كده. يبقى في الاول قبل ما نبدا او نشوف الاكتيفيتي، هنا برضو حب ان هو يعمل لي اكتيفيتي بسيطه، برضو جاب بازن وبوت شوجر سوليوشن لان اللامب دون لايتنينج. تمام كده. يبقى في الاول لو قال لي compare between bad conductor of electricity and good conductor of electricity with example هقول good conductor of electricity substance allow electricity to flow through while طب والجود substance. يبقى تاني لو قال لي compare between bad conductor of electricity good conductor of electricity with examples هنقول الجود substance allow electricity to flow through، الباد substance don't allow electricity to flow through. example للجود هنقول metal some solution زي such as acidic solution, alkyl solution, salt solution. طيب والباد conductor example زي gaseous some solids such as phosphorus, wood, some solutions sugary solution and solution of hydrogen chloride in benzene. تمام. هنبدا بقى نشوف اكتيفيتي عشان نقدر نشوف بقى ان اللي فيه substance good conductor of electricity وanother substance bad conductor of electricity. Welcome to Electrical Project channel. In this video I'll show you very famous water conductivity. عندي هنا جايب لي التولز معانا، جايب لي بلات هنا ووتر، وعندي هنا لامب، وعندي هنا الكتريك واير، وعندي هنا سولت وشوجر. تمام كده. اول حاجه ان هو بيورينا ان هو معاه الاول عندي هنا السولت والايه والشوجر. تمام. هيبدا اول حاجه يستخدمها هيستخدم السولت، بس قبل ما يحط السولت هيبدا ان هو يوصل الالكتريستي مع الووتر زي ما احنا شايفين كده، ويحط الالكتريستي. تمام. يعمل سويتش اون ليها. طيب بعد كده هيبدا بقى ان هو يحط
السولت ان ذا ووتر، ونحاول بقى نركز مع لايتنينج اوف اللام. بدأت انها تعمل لايتنينج خفيف شويه، وبعد كده يبدأ اللايتنينج ده يبدأ ان هو يبقى شديد. تمام كده زي ما احنا شايفين، اول ما حط السولت مع الووتر حصل لايتنينج للايه، لللام. تمام. طيب بعد كده هنستخدم بقى، هنغير الووتر دي ونستخدم ايه، الشوجر. هيوصل برضو نفس الكلام، هيبدأ ان هو يوصل، ويبدأ بقى ان هو يحط الايه، الشوجر. هلاقي ان اللايتنج اوف اللامب بيحصل مش بيحصل، مش بتبقى زياده زي الايه، زي السول. تمام كده. وبرده الالكتريك كوندكشن برضو ليها لايف ابلكيشن. بيقول لايف ابلكيشن نمبر 1، بيقول لي الكتريك واير اور كاب are made up of copper or aluminum and covered by plastic layer. بيقول لي هو السؤال هنا لو جه في ريزون هيبقى انا محتاجه اكتب اجابتين مش اجابه واحده. يعني ايه؟ بيقول لي الكبر والالكتريك واير او الكابل اللي عندنا في البيت، حتى اللي هو السلك بتاع اي مثلا شاحن الكمبيوتر التلفزيون ايا كان، بيبقى من جوه فيه كبر اير زي ما احنا شايفين في الصوره كده. طب ومن بره بيبقى covered with plastic. لو جاب لي بقى السؤال ده give reason هنكتب له حاجتين. انا عارفه ان الكبر والالومنيوم مالهم good conductor of electricity، طب والبلاستيك bad conductor of electricity، يبقى هو ده اللي احنا هنكتبه. هنقول يبقى لو جه وقال لي give reason electric wire or cable are made up of copper or aluminum and covered with plastic، يبقى انا محتاجه اتكلم عن الكبر ومحتاجه اتكلم عن بلاستيك. الانسر هتبقى ايه؟ هنقول because copper and aluminum good conductor of electricity while البلاستيك bad conductor of electricity. ده اول لايف ابلكيشن. تاني لايف ابلكيشن بيقول لي electric screwdriver are made of steel iron while their hand made of wood or plastic. نفس الكلام، بيقول لي ان في جزء فيه معمول من الميتال وجزء تاني معمول من البلاستيك. نفس الانسر، هنقول له because الايرن are good conductor of electricity while الwood or plastic bad conductor of electricity. يعني يا مس لما احب استخدم الكتريك والكتريك درايفر ده عشان اعمل فيكسد لاي نيل مثلا تبع مثلا قريب شويه من الالكتريستي، انا ما يحصليش اي كهرباء. يعني ايه؟ عندي البلاستيك ده او الوود ده هيبقى زي الانزيوليتور، هو اللي هيبقى العازل بيني وبين الالكتريستي. تمام كده، ما يقدرش ان هو يوصل لي الالكتريستي. يبقى تاني life application of electric conductivity عندي two life application، كل واحده برضو ليها give reason. number 1 electric wire or cable are made up copper or aluminum and covered by plastic layer. ليه؟ because copper and aluminum good conductor of electricity while plastic bad conductor of electricity. number 2 electric screwdriver are made of steel iron while their handle are made of wood plastic. هنقول لي برضو ليه؟ because iron good conductor of electricity while wood bad conductor of electricity. دلوقتي هنشوف فيديو بسيط كده لكل الاكزامبل بتاعت السوليوشن، ونشوف بيحصل ازاي لايتنينج لللام او لا. تمام كده، يلا. اول حاجه هو جايب لي اسيدك سوليوشن، شوجر سوليوشن، سولت سوليوشن، الكالايل سوليوشن هيدروجين كلورايد بنزين. اول حاجه بدا ان هو يستخدم الاسيدك سوليوشن، لا حصل لايتنينج لللامب. طيب بعد كده نستخدم الشوجر سوليوشن، ما حصلش لايتنينج لللامب. طيب نشوف السولت سوليوشن، نركز. يبقى دلوقتي الاسيتيك والسولت هو اللي حصل فيها لايتنينج لللامب. طيب والالكالاين سوليوشن اللامب حصل لها لايتنينج، يبقى كده عندي الاسيتيك والسولت والالكالايل لايتنينج از لايتنينج اوف لامب. طيب والهيدروجين كلوراين ان بنزين لقينا ان الشوجر سوليوشن والسوليوشن اوف هيدروجين كلورايد ان بنزين ما حصل لهمش اي لايتنينج. فقال لي هنا، جايب لي هنا سؤال بيقول لي you observe that in cases acidic solution, alkyl solution and salt solution the lamp of lightning
of lights up so they are هنقول له ايه because they good conductor of electricity. والسؤال التاني جايب لي in case sugar solution الاثنين التانيين بقى اللي ما حصلهمش اي lightning هنقول the lamp doesn't light up so they are هنقول له because عشان هم ايه bad conductor of electricity. تمام كده. طيب وبكده نكون خلصنا الجزء بتاعنا النهارده. اخدنا الهاردنس، بويلنج بوينت، واخدنا الكتريك كوندكتيفيتي.